إذاعة إرنا تأتيكم برامجنا في أيام الاثنين والأربعاء والجمعة من كل أسبوع على نفس هذا التوقيت على الموجة القصيرة بطول 25 مترا. كما يمكنكم متابعة بثنا على القمر الصناعي نايل سات على التردد 11678 على الاستقطاب الرأسي. إذاعة إرنا الدولية إذاعة إريترية مستقلة يشرف عليها صحفيون إريتريون مستقلون، ويأتيكم بثها من باريس. مستمعي الكرام، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم وحيثما يوصلكم بثنا لهذا اليوم الجمعة الموافق 2 فبراير عام 2024. كما عودناكم دائما وأبدا مستمعي الأعزاء، نبتدئ البرنامج العربي بنشرة الأخبار، ثم تتابعون بعد ذلك حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والتي نخصصها اليوم عن غياب دور المؤسسات الدولية مما يجري في العالم الثالث، وذلك من خلال تغطية الإذاعة للندوة التي نظمها اتحاد الصحفيين والكتاب العرب بأوروبا الأسبوع الماضي في مدينة باريس. وقتا طيبا نرجوه لكم مستمعي الكرام مع متابعة فقرات برامجنا لهذا اليوم. المستمعون الكرام، فيما يلي أقدم لكم نشرة الأخبار، أبتدئها بالعناوين. النظام الإريتري يفتح معسكرات تدريب للمجموعات والحركات السودانية المسلحة في إريتريا. إريتريا واليمن يتبادلان وجهات النظر حول الوضع الأمني للبحر الأحمر على هامش قمة عدم الانحياز الأخيرة. وانطلاق منافسات دور ربع النهائي لأمم إفريقيا مساء اليوم بلقاء نيجيريا وأنغولا. كانت تلكم سيداتي سادتي عناوين الأخبار، وإليكم التفاصيل من إذاعة إرنا الدولية في باريس. ذكرت صحيفة الشرق الأوسط السعودية عن مصادر سودانية بأن الحكومة الإريترية فتحت معسكرات تدريب للمجموعات والحركات السودانية المسلحة في إريتريا. وبحسب الصحيفة تم إنشاء 6 معسكرات تدريب سودانية في إقليم القاش بركة، وهي معسكرات تضم 5 مجموعات مسلحة، وهي الجبهة الشعبية المتحدة للتحرير والعدالة بقيادة الأمين داود، وقوات تحرير شرق السودان بقيادة إبراهيم دنيا، ومؤتمر البقا القومي بقيادة موسى محمد أحمد، ومؤتمر البقا المسلح بقيادة عمر محمد طاهر، وحركة تحرير السودان الدارفورية بقيادة مني أركمناوي. وكان حزب مؤتمر البقا قد أعلن في وقت سابق من هذا الأسبوع استمرارهم في تدريب قواتهم في إريتريا وإرسال دفعات جديدة من الجنود، ملوحا باتخاذ خطوات أكثر خطورة في حال استمرار اعتراض الحكومة المركزية وقيادتها على الخطوة. وبحسب ما أورد راديو دبنجة السوداني، فإن محمد نور رئيس حزب مؤتمر البقا في ولاية البحر الأحمر انتقد موقف الحكومة المركزية وقياداتها التي تعترض على وجودهم في إريتريا وتدريب قواتهم هناك، وأكد أن وجودهم في إريتريا يهدف لتأمين شرق السودان وحماية المواطنين من النهب والانتهاكات، وتحسبا لأي هجمات أسوة بالولايات الأخرى. يذكر أن الرئيس أسياس أفورقي كان قد أشار في بداية الأزمة السودانية إلى أن مجلس السيادة الذي يقوده البرهان يمثل شرعية الدولة السودانية، كما أن قائد قوات الدعم السريع محمد حمدان دقل حميدتي قام بجولة في كل دول الجوار السوداني، وعقد لقاءات مع قياداتها ما عدا إريتريا وجنوب السودان، لكنه التقى برئيس جنوب السودان سلفاكير ميارديت على هامش قمة الإيجاد الأخيرة في أوغندا. أفادت وسائل إعلام يمنية بأن إريتريا والحكومة اليمنية تبادلا وجهات النظر حول الوضع الأمني الحالي في البحر الأحمر، وناقش البلدان هذا الأمر على هامش قمة حركة عدم الانحياز التي عقدت مؤخرا في أوغندا. وقالت وزارة الخارجية اليمنية في بيان إن وزير الخارجية الإريتري عثمان صالح التقى شخصيا بنظيره اليمني أحمد بن مبارك في 19 من يناير الماضي. يذكر أن الصراع بين الحكومة اليمنية وجماعة الحوثي أدى إلى فقدان سيطرة اليمن على تأمين سواحله البحرية، الأمر الذي عرض أمن البحر الأحمر للخطر، وذلك بعد سيطرة جماعة الحوثي المدعومة إيرانيا على معظم السواحل اليمنية. وفي تطورات أزمة البحر الأحمر، قالت القيادة المركزية الأمريكية إنها وجهت ضربة فجر الخميس ضد 10 طائرات مسيرة كانت معدة للإطلاق ومحطة تحكم أرضية في مناطق سيطرة جماعة الحوثي في اليمن.
وكان المتحدث العسكري باسم جماعة الحوثي يحيى سريع أعلن مساء الأربعاء أن الجماعة أطلقت صواريخ على المدمرة الأمريكية USS جريفلي في البحر الأحمر بعد ساعات من إعلان الجيش الأمريكي إسقاط صاروخ حوثي في المنطقة. وقال المتحدث في بيان بثته قناة المسيرة التابعة للحوثيين إن الجماعة تخطط لمواصلة استهداف السفن الحربية الأمريكية والبريطانية في البحر الأحمر دفاعا عن النفس. وفي الأخبار الرياضية مستمعي الكرام، وضمن منافسات كأس الأمم الإفريقية تقام مساء اليوم وغدا مباريات دور ربع النهائي بين المنتخبات المتأهلة لدور الثمانية، وهي نيجيريا وأنغولا والكونغو الديمقراطية وغينيا ومالي وكوت ديفوار والرأس الأخضر وجنوب إفريقيا، حيث تلتقي مساء اليوم في الساعة 7 مساء بتوقيت أسمر نيجيريا ضد أنغولا، وتلتقي في الساعة 10 الكونغو الديمقراطية ضد غينيا. وغدا السبت تلعب مالي ضد كوت ديفوار في 7 مساء، والرأس الأخضر ضد جنوب إفريقيا في 10 مساء. وستقام مباراتي دور نصف النهائي يوم 7 من فبراير، بينما ستقام مباريات تحديد المركز الثالث في يوم 10 من فبراير، على أن تقام المباراة النهائية في يوم 11 من فبراير. هذا وشهدت النسخة الحالية من بطولة أفريقيا العديد من المفاجآت، والتي بدأت مبكرا بتوديع منتخبي الجزائر وتونس المنافسات من دور المجموعات، وتلاها خروج حامل النسخة السابقة من البطولة منتخب السنغال ووصيف المنتخب المصري. كما خرج المنتخب الأكثر ترشحا للفوز بالبطولة عطفا على الأداء الممتاز الذي قدمه في مونديال قطر، وهو المنتخب المغربي بعد خسارته من منتخب جنوب إفريقيا ب2-0. بهذا أصل إياكم مستمعي الكرام إلى نهاية نشرة الأخبار لهذا اليوم، وقتا طيبا أرجوه لكم مع متابعة بقية فقرات برامجنا. راديو إيرنا. مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات، أهلا بكم مجددا في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على حدث، والذي نخصصه اليوم لتسليط الضوء على الندوة التي نظمها اتحاد الصحفيين والكتاب العرب بأوروبا وبرعاية من مؤسسة كل العرب الإعلامية بباريس، وهو اتحاد يهدف إلى جمع الكتاب والصحفيين مهنيا في بوتقة واحدة، ويعمل من أجل الدفاع عن حقوقهم. وضمن أنشطته يقوم الاتحاد بإصدار النشرات الدورية وتنظيم الفعاليات الثقافية والفكرية وعقد دورات مهنية. وتغطي مجلة كل العرب بشقيها الورقي والإلكتروني أنشطة هذا الاتحاد. وضمن هذه الأنشطة التي يقوم بها الاتحاد، نظم في 27 من يناير الماضي بفندق حياة ريجنسي في باريس ندوة وحوارا حول تقاعس المنظمات الدولية عن أداء أدوارها في قضايا الحروب والكوارث في الدول الأقل نموا من دول العالم الثالث، وذلك تحت عنوان أين دور المنظمات الدولية مما يجري في دول العالم الثالث. شارك فيها الأساتذة فتح عثمان من إريتريا، وهو كاتب وصحفي دبلوماسي سابق وعضو الأمانة العامة لاتحاد الكتاب والصحفيين العرب بأوروبا، والمحامية والناشطة الحقوقية نجلاء محمد علي من السودان، والناشط السياسي محمد شريف جاكو من تشاد، والكاتب والناشط السياسي يوسف عزيزي من الأحواز. وأدار الندوة عضو الأمانة العامة لاتحاد الصحفيين والكتاب العرب بأوروبا الأستاذ محمد الأصباط. وتحدث في بداية الندوة الأستاذ علي المرعبي مدير مؤسسة كل العرب ومجلة كل العرب مرحبا بالحضور، وبدأ حديثه متسائلا عن أسباب غياب المنظمات الدولية عن كل ما يجري في المنطقة، وهل هذا الغياب هو عفوي أم متعمد، أم هو موجه من قبل القوى الإمبرالية التي تتطلب مصالحها تجاهل الأحداث المتعاظمة وعدم الالتفات إليها. ومع كل ذلك قال المرعبي إن القضية الفلسطينية اكتسبت فرصة تاريخية بإعادة طرحها في الرأي العام العالمي، مثمنا نضالات الشعب الفلسطيني في إعادة كتابة التاريخ للأمة بتضحياتهم الجسيمة التي هي امتداد لتضحيات الأمم الأخرى التي قاومت الاستعمار في إفريقيا وأمريكا اللاتينية. بعد ذلك تحدث الأستاذ يوسف عزيزي عن تقاعس المنظمات الدولية ووكالات الإعلام الدولية عن كشف حقيقة ما يجري في منطقة الأحواز العربية من قبل الدولة الإيرانية، وأوضح أن ذلك يأتي ضمن رغبة إيران التي قال إنها تقوم بدور إمبريالي إقليمي وتتطلع إلى أدوار فوق الإقليمية. وذكر أن بعض المنظمات ووكالات الإعلام تسيطر عليها النزعة العنصرية تجاه إثنيات معينة، ولذلك تتعمد التجاهل. أما الناشطة الحقوقية نجلاء محمد علي ركزت في مداخلتها على تاريخ نشوء المنظمات الدولية وأسباب نشوئها،
وعن دورها المخجل تجاه الحرب الأخيرة في السودان ونتائجها الكارثية من إبادة جماعية واغتصاب ونهب وغيرها. أما السيد محمد شريف جاكو من تشاد فتحدث عن غياب المنظمات الدولية لما يجري في بلده تشاد من انتهاك ومذابح بحق المدنيين التي تجاوزت 20 مذبحة جماعية خلال 30 عاما الماضية، دون أن تشير إلى ذلك المنظمات الدولية التي آثرت الصمت. وتحدث في الندوة الأستاذ فتحي عثمان عن دور المنظمات الدولية في إريتريا وعن الأسباب التي جعلت هذه المنظمات غائبة بشكل كلي عما يجري في دول العالم الثالث، رابطا ذلك بعوامل ذاتية وموضوعية جعلت المنظمات مكبلة عن القيام بأي دور فعال لإيقاف نزيف الحرب المستمر. ولمعرفة المزيد حول غياب المنظمات الدولية عما يجري في دول العالم الثالث، اخترنا لكم مستمعي الكرام ومستمعات الكريمات عرض مداخلة الأستاذ فتحي عثمان في حلقة اليوم من برنامج تعليق على حدث، نتابع سويا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. شكرا جزيلا لكم الحضور أولا، ولكل الزملاء ومنظمي هذه الندوة. سأبدأ معكم بالحديث عن دور المنظمة الدولية ربما من مدخل آخر. النقطة الأولى، وضع البلد. إريتريا راحت ضحية لقرارات الأمم المتحدة. إريتريا كانت مستعمرة إيطالية، وإيطاليا كما تعلمون كان لها 3 مستعمرات في أفريقيا، ليبيا والصومال وإريتريا. هزمت إيطاليا في الحرب العالمية الثانية، وتم إحالة قضايا المستعمرات إلى الأمم المتحدة التي كانت منظمة جديدة في ذلك الوقت، وطلب من المنظمة أو الدول المنتصرة في الحرب لم تتفق على مصير إريتريا بالتحديد. الاتحاد السوفيتي طالب بأن تستغل إريتريا، فرنسا طالبت بأن يكون هناك حكم إيطالي لمدة 10 سنوات تستغل بعده إيطاليا إريتريا. الولايات المتحدة طالبت بضم إريتريا إلى إثيوبيا في اتحاد فيدرالي، وبريطانيا طالبت بتقسيمها تماما بين السودان وإثيوبيا. عدم اتفاق الدول المنتصرة في الحرب العالمية الثانية جعل من قضية إريتريا مشكلة. تم حل مشكلة ليبيا بأن تأخذ استغلالها بعد فترة من الوصاية، وكذلك الصومال، فاستغلت كل من إثيوبيا ليبيا والصومال، ولم تستغل إريتريا نتيجة الخلافات، وتم إحالة القضية إلى الأمم المتحدة. والأمم المتحدة كانت تحت ضغط الولايات المتحدة الأمريكية التي تبنت المشروع الأمريكي في ضم إريتريا إلى إثيوبيا في قرار فيدرالي يضمن حقوق إريتريا ككيان مستقل مساوي لإثيوبيا في الاتحاد. ولكن بعد 10 سنوات فقط قامت إثيوبيا بإلغاء الاتحاد الفيدرالي تماما، وغزت إريتريا وأنزلت العلم الإريتري وألغت اللغات الإريترية الوطنية. وكان هذا في 1962 14 نوفمبر 1962. منذ ذلك الوقت وإلى استغلال إريتريا في عام 1991 كانت الحرب مستمرة من أجل استعادة. إذن الأمم المتحدة لم تتدخل لمعالجة هذا الوضع. إذن نحن نتحدث عن قضية شعب كامل راحت ضحية نتيجة غياب المنظمات الدولية. سأركز معكم أنه قبل الحديث عن المنظمات الدولية لماذا هي غائبة، نحن نسأل هذا السؤال. فلننظر أولا إلى سوسيولوجيا النظام الدولي. ما يجيب على ضعف المنظمات الدولية هو نظرتنا إلى النظام الدولي. عندما تم تكوين الأمم المتحدة كما قالت الأستاذة نجلة في أعقاب الحرب العالمية الثانية، من هي الدول التي كانت حاضرة هناك من العالم الثالث؟ كانت هناك إثيوبيا، وكانت هناك مملكة مصر، وكانت هناك اليمن تحت إمامة الإمام أحمد، والمملكة العربية السعودية. هذه الدول التي شاركت في سياقة الميثاق، وربما كانت دول أمريكا اللاتينية أغلبها مستغلة، ولكن في آسيا أيضا لم تكن سوى 3 أو 4. العالم الذي نعيش فيه تم صنعه من قبل المنتصرين في الحرب العالمية، ونحن كنا غائبين، وإلى الآن نحن غائبين. أن كنت غائب ومغيب فلا تلومن إلا نفسك. والنظام تم تكوينه على هذا الأساس، أنه نظام تنافسي
يعكس هذه الحضارة التي يتنافس فيها المجتمع داخل الدولة ويتنافس الدول داخل العالم الذي نعيش فيه. يعكس هذه الثقافة، ثقافة عدم التعاون، ثقافة الفائز يأخذ كل شيء، ثقافة فهم أن الموارد لا تكفي للجميع، وأنا أحصل على ما أريد وأنت دبر حالك كما يقال. نقطة أخرى، أحلاف، تكوين الأحلاف. في كل مرة تقوم أنت بتكوين أحلاف، كالحلف مثلا الذي تم تكوينه في الحرب العالمية الثانية بين الولايات المتحدة وبريطانيا وفرنسا وكذا وكذا، وأحلاف أخرى إلى الحلف الأخير الذي تم تكوينه من أجل تدمير العراق مثلا، أو الحلف الذي نشاهده الآن من أجل حماية الملاحة في البحر الأحمر. كل هذه هي ممارسات من يملك القوة، لأن هذا النظام مختل من الأساس. فكيف تستقيم المنظمة الدولية إذا كان النظام الدولي مختل في أساسه وفيه ازدواجية المعايير؟ كيف لك أن تتصور أن المجلس الأمم المنظمات التي يجب أن يعتمد عليها من أجل صيانة الأمن والسلم الدولي يسيطر عليها؟ يعني يوم الاثنين تحدث غوتريش في أوغندا وقال أن أفريقيا يجب أن تحصل على مقعد دائم في الأمم المتحدة. ماذا يعني أن تحصل أفريقيا على مقعد في الأمم المتحدة؟ لمن؟ لمصر؟ أم لجنوب أفريقيا؟ أم لنيجيريا في الغرب؟ مصر في الشرق، في الشمال، وإثيوبيا في الشرق، وجنوب أفريقيا في الجنوب، ونيجيريا في الغرب. هذه الدول التي تشكل محور التوازن الكبير. من هذه الدول يستحق أن يكون عضو فيه؟ وعلى أي أساس؟ وهل ستكون عضويته عضوية مكملة فقط أم سيكون له حق في حق النقض الفيتو؟ إذن النظام أصلا نظام مختل بالأساس، ومن الطبيعي أن تكون كل المنظمات فيه مختلة. لنرجع إلى منظمة الأمم المتحدة في الجمعية العامة. الجمعية العامة يعني اختلعت أسنانها بأن أصبحت كل قراراتها هي عبارة عن توصيات ليست ملزمة للدول، لأنه على عكس قرارات مجلس الأمن، قرارات الجمعية العامة للأمم المتحدة هي عبارة عن توصيات تلتزم بها أو لا تلتزم بها الدول. القرار الذي شاهدناه أمس في محكمة العدل الدولية جنوب أفريقيا يصدر إلى الآن كتوصية، يعني لأنه هذه المنظمة يعني ليس لها، هي لها قرار والأمين العام سيقوم بطرح القرارات في مجلس الأمن، ولكن يظل أن هذه المنظمة ليست لديها القوة التي تنفذ بها قراراتها. إذن نحن نتحدث عن عالم غايب في صنع هذا إذن هذا يعكس ثقافة محددة، يعكس مصالح محددة. لذلك أنا أقول يعني ربما كان لو أخذنا مثلا العالم العربي، يبدو أن العالم العربي خرج من معادلة العلاقات الدولية بسقوط بغداد كما ذكرت وبسقوط الأندلس. منذ ذلك الحين أصبحت أنت على الهامش للأسف. إذن منظمات ما يسمى ببريتن وودز اللي هي منظمة البنك الدولي وصندوق النقد الدولي ومنظمة التجارة العالمية، هذه كلها منظمات مصالحها وأهدافها وكذا معروفة يعني. لذلك لست متفائلا بأن يكون الاختلال ليس في المنظمة الدولية، الاختلال هو في العلاقات الدولية التي ينبني عليها النظام الدولي الحالي. وأعتقد أن هذه هي مشكلة ربما نحن نعيها الآن. يعني كيف يعني نسأل نفسنا كيف يقوم مجلس الأمن الدولي المعني بالأمن والسلم الدوليين بمنع وصول المساعدات الإنسانية إلى غزة؟ هذا لا، أنت تعاقب هؤلاء. يعني تم إبطال القرار الذي
يعني ينص على أن تصل المساعدات الإنسانية إلى بحق الفيتو مثلا. نقطة أخرى فنية، هذه من ممكن من خبرة الدبلوماسية أو كذا. إذا أردت أن تعيق قرار في أي منظمة دولية قدمه في يوم 21 ديسمبر. من موجود في 21 ديسمبر 22 23 24 في الكريسماس عشان يجتمع لك ويسمع؟ كل السفراء يروحوا والموضوع يتم تمييعه ويقول لك يعني يحال إلى لجنة واللجنة تدرسه وكذا وكذا. في الأخير حتى لو طلع قرار ما بعد عطلة الكريسماس أو العيد الميلاد يطلع قرار مشوه وناقص وأكثر لا يفيد في شيء. هذا أقل شيء. هذا هو العالم الذي نعيش فيه، أنه مختل، فلذلك منظمته الدولية يجب أن تكون مختلة مشابهة له، يعني كوقع الحافر على الحافر كما يقال. وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا أستاذ. راديو إيرنا راديو إيرنا كاب كتما باريس محلالف لإرتوران غازيتنياتا زدالو نتا راديو. وفي نهاية الندوة أتيحت الفرصة للحوار والمناقشة حول كيفية معالجة إخفاقات المنظمات الدولية ومحاولة إيجاد بدائل أخرى للإسهام في حل معضلات الشعوب وإيصال مظلوميته إلى الرأي العام العالمي لكسب تأييده ومواقفه الداعمة لقضايا شعوب العالم الثالث. وفيما يلي مستمعي الكرام نستمع إلى إجابة الصحفي والكاتب والدبلوماسي السابق فتح عثمان عن سؤال طرحه أحد الحاضرين بهذا الخصوص. نتابع. في محاولة الإجابة على سؤال يعني أين هي المنظمات الدولية، طرحت فكرة أنه الخلل ليس في المنظمات بل هو في النظام الدولي. النظام الدولي صمم وجهز لخدمة مصالح محددة، ونحن كنا غائبين أثناء صناعة هذا النظام ولا زلنا إلى الآن مغيبين لأنه لا يمثلنا. هذه المنظمات لا تمثلنا. دمنا الذي يهدر في المذابح سواء كان في تشاد والسودان وغيره ليس هو نفس الدم الذي يهدر في مكان آخر. يجب أن نكون واقعيين. الضحية التي تموت في أفريقيا في آسيا في كذا ليست هي الضحية التي تموت في أوروبا. يجب أن نكون واقعيين. هذا الدم ليس هو هذا الدم. هذا الخلل. لماذا هذا الخلل؟ لأن هذا العالم مؤسس بطريقة محددة ونحن كنا قائمين عن تأسيسه. لذلك نحن ندفع ثمن الغياب أو التغييب. تحدث إريتريا دولة عبارة عن سجن كبير، لا زال العشرات في السجون منذ أن أنا لا أطلب من الأمم المتحدة أن تتدخل في إريتريا أو أن تجلب سلاح، ولكن حتى المنظمات المعنية لا تهتم. 30 صحفيا لا نعرف إذا كانوا على قيد الحياة أو أموات موجودين في إريتريا منذ 20 عام. طيب يجب أن نكون واقعين في فهمنا للنظام. إذن الخلل في سوسيولوجيا النظام الدولي الذي تمثله هذه المنظمات. الأستاذ من تونس طرح سؤال جوهري. نعم، نحن نطرح سؤال بصيغة سؤال استنكاري، أين هي المنظمات الدولية، ولكن نعرف أنها ليست موجودة. حقيقة الأمر أن البديل هو أن نعمل منظمات خاصة، ليس اللوبي. أنا أتفق مع الأستاذ. أعطيك أنا مثل. هل بالإمكان إنشاء منظمة فعالة؟ نعم، ليست كجامعة الدول العربية. خذ منظمة الكوميسا في غرب أفريقيا، المنظمة الاقتصادية لدول جنوب وغرب أفريقيا. خذ الإيجاد في الشرق وشمال أفريقيا ووسط أفريقيا. المنظمة الاقتصادية يمكن أن تكون بناء يعتمد عليه. لماذا؟ لأن المواطن يحس بأن المنظمة الاقتصادية تحقق له مطالبه، لأنه نحن لا نثق في أنظمتنا السياسية. في نجمينا وخرطوم في أسمرة في أديس أبابا لا تثق، ولا أدعو للثقة في هذه الأنظمة، أدعو للثقة في الشعوب. عندما يحس رجل الأعمال التشادي بأنه يمكن أن يسافر إلى السودان وأن يلتجئ إلى منظمة لحماية رؤوس أمواله والبنية التحتية تساعد، وأن التنقل يتم بالهوية والبضائع تمر بدون أي قيود ضريبية،
هنا يحس المواطن بأن هذه المنظمة تمثله. عندما بدأت منظمة الحديد والصلب في أوروبا البنلوكس سنة 1957 بدأت منظمة فحم. كيف دول هولندا وألمانيا وفرنسا تقوم بتنظيم تجارة وصناعة الفحم في هذه الدول، وتطورت إلى، أنا لا أدعو إلى أن نسير في نفس المسار، ولكن يستطيع الشعب أن يملك المنظمة متى ما أحس أنها قريبة منه، ولن تكون قريبة منه إذا كانت منظمة سياسية. لماذا؟ لأن أنا أجي وألبس كرافتة وأحضر قمة ومؤتمر وقمة وراء قمة والمواطن لا يحس. ولكن لو كانت منظمة اقتصادية تسمح له بالتنقل بالهوية، تسمح له بمرور البضائع بدون قيود، تسمح له بالاستفادة من الموارد الاقتصادية المتعددة بين الدول، هنا يستطيع المواطن حتى العمل في تنمية هذه المنظمات. إذن نحن باختصار نعيش في عالم ليس من تصميمنا وليس من صناعتنا ولا يهمه أمرنا. هذه نقطة أولى. النقطة الثانية، يجب أن نفكر ما هو البديل، والبديل يجب أن يعكس هذه الدماء التي تهدر في كل مرة وكذا. ولكن المسألة يجب أن تكون لدى الشعوب وليس لدى، لأنه المنظمات عندما تحس الأنظمة بأنها لا تخدمها أول ما تقوم به هو قتلها، يعني أو إماتتها، يعني ليس قتلها قتلا ولكن تمويتها بحيث أنها تكون غير فاعلة. ننظر إلى منظمات نشأت الآن لا نسمع عنها شيء، باعتبارات أنه أسباب، يعني واحد من المنظمات التي كان يمكن البناء عليها والتعويل عليها لكن زالت بزوال أسبابها هي منظمة دول حلف باندونغ، عدم الانحياز، دول عدم الانحياز. هذه قمة كانت بين يوغوسلافيا ومصر والصين وكذا، يعني تم إنشاء هذه المنظمة وكانت فعالة، يعني أو مجموعة ال77 يعني مثلا هذه الدول، أو منظمة الأونتاب، يعني هذه المنظمة كانت منظمة تجارية بالأساس مقاومة للهيمنة الإمبريالية، وأسسها الاقتصادي الأرجنتيني راؤول بيريز أو شيء من كذا، اقتصادي كبير. هذه المنظمة يعني عاشت وعملت لصالح رفع الهيمنة الاقتصادية والتجارية. هذا هو البديل الذي يعني يمكن الاعتماد عليه، أن تكون منظمة اقتصادية تبدأ في المحيط البسيط ل6-7 دول ذات طابع مشترك كمجلس التعاون الخليجي مثلا، وتنطلق. البديل هذا يجب أن يركز على شيء واحد، هو تمليك هذه المنظمة للشعوب. إذا لم تملك المنظمة شعوبها أو الشعوب منظماتها فلن تكون فعالة. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. وفي لفتة كريمة من مؤسسة كل العرب، قامت في نهاية الندوة بتوزيع شهادات تقدير على المشاركين في الندوة تقديرا لمجهوداتهم. أيضا شهد اللقاء تدشين كتاب موسم الهرولة إلى إنجمينا للناشط محمد شريف جاكو، والذي طبعته مؤسسة كل العرب الإعلامية. هذه إذاعة إرينا. استمعتم فيما مضى سيداتي سادتي إلى حلقة الأسبوع من برنامج تعليق على حدث. في ختام البرنامج العربي لهذا اليوم أعود وأذكر بعناوين الأخبار. النظام الإريتري يفتح معسكرات تدريب للمجموعات والحركات المسلحة السودانية في إريتريا. إريتريا واليمن يتبادلان وجهة النظر حول الوضع الأمني للبحر الأحمر على هامش قمة عدم الانحياز الأخيرة. وانطلاق منافسات دور ربع النهائي لأمم إفريقيا مساء اليوم بلقاء نيجيريا وأنغولا. بهذا نصل إياكم مستمعي الكرام إلى ختام البرنامج العربي لهذا اليوم. تقبلوا تحياتي وتحيات الفريق العامل بإذاعة إرنا الدولية في باريس، وحتى نلتقيكم في البرنامج القادم في أمان الله. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا.